سرکار کی محبت ہے نا اے مووی تھلے نہ نہیں بن سکتی ہے تمامی ابا سوال پڑھو یار سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه لبيك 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 يا رسول الله لبيك لبيك يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله على نفسي وديني بسم الله على أهلي ومالي وولدي بسم الله على ما أعطاني الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله أكبر الله أكبر الله أكبر وأعز وأجل وأعظم مما أخاف وأحذر عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل شيطان مريد ومن شر كل جبار فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إنا ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا إله إلا أنت يا رب كل شيء وبارسه ورازقه وراحمه بسم الله الرحمن الرحيم يا إله الآلهة الرافع جلاله يا إله بسم الله الرحمن الرحيم يا الله المحمود في كل فعاله يا الله بسم الله الرحمن الرحيم يا علام الغيوب فلا يفوت شيء من علمه يا علامة بسم الله الرحمن الرحيم يا حين لا هي في دائمات ملكه وبقاء يحيي بطفیل رحمت للعالمین واقعنا حضور احمد مجتبہ حضرت سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلا آل سیدنا و مولانا محمد مبارک اللہ محمد چار یا حاجی